السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتي وقناتكم قناة إلياس الجزائري. هذا الفيديو راح يكون عن تأكيد خبر وراح يكون عن مباركة. أول شيء نقول لكم ما تنسوش انكم تشتركوا في القناة، تفعلوا الجرس باش توصلوا بكل جديد، ودعم مقطع الفيديو بزر لايك. ألف مبروك للاعب الجزائري بغداد بونجاح، وألف مبروك لملكة جمال العرب رانيا بن عيشوش على خطبتهما، فقد تم يوم أمس في أحد قاعات الحفلات بالجزائر العاصمة عقد قران اللاعب الجزائري بغداد بونجاح من ملكة جمال العرب رانيا بن عيشوش. يعني هما كانوا تخطبوا في مارس اللي فات، والف مبروك لهم الخطوبة. وفي هذه الايام كانوا حابين يديروا عرس كبير، ولكن ما قدروش بسبب جائحة فيروس كورونا، لذلك داروا عرس خفيف، يعني عقدوا مدنيا، داروا العقد في البلدية، عقدوا وداروا حفلة خفيفة ظريفة. وان شاء الله مع الوقت لما يخلص الوباء ربما راح يديروا عرس كبير وربما ما راحينش يديروا. المهم هما خلاص تزوجوا. يعني بزاف قنوات نقلوا الخبر على شكل خطوبة، إلا قناة كاريزما اللي نقلت على أنه زواج، ونشرت هذيك la pièce montée تاعهم اللي كان فيهم اسم تاع بونجاح وتاع رانيا بن عيشوش. وهذه هي، ربي يوفقهم ان شاء الله يا رب، وربي يجمع بيناتهم في الخير، والف مبروك ليهم الزواج، وربي يجعل هذا الزواج زواج سعيد والعقوبة للذرية الصالحة. ألف مبروك ليهم وإلى اللقاء. أتمنى أنكم تشتركوا في القناة، تفعلوا الجرس باش تتوصلوا بكل جديد، وخليوا لهم أجمل التعليقات أسفل الفيديو.